مشاكل الشخير. هل تعلم إنه مشاكل الفكين ممكن تكون السبب الحقيقي وراء الشخير؟ كتير من الناس بيعانوا من هاي المشاكل في النوم بدون ما يعرفوا إنه السبب الحقيقي هو تضيق ومشاكل بالفكين. لما يكون الفك السفلي متراجع أو حجمه صغير ممكن يضغط على مجرى التنفس ويسبب الشخير بسبب وضعية اللسان المتراجعة، لأنه حجم الفك صغير. النتيجة تكون نوم متقطع وتعب مستمر. حتى لو نمت فترة كافية أنت تعبان. الحلول بتبدأ من التشخيص الصحيح، وأحيانا نحتاج لتدخل جراحي بسيط يعدل وضعية الفكين ويفتح مجرى التنفس بشكل طبيعي. النوم المريح مش رفاهية، هو ضرورة صحية. لو بتعاني من أي شخير أو تعب دائم رغم النوم الكافي ممكن يكون السبب في الفكين. احجز استشارتك الآن من خلال طب كان، وإحنا في خدمتكم. كل الشكر وألف سلام.